مرحبا جميعا، معكم خليل من خليل فلوكس تي في. جايز اليوم رح نكون عم نعمل فيديو مهضوم وفكرة جديدة. رح نكون عم نعمل هيدا البرميل عم نحوله لفرن. كان برميل عادي عملنا له دخون من ورا، وهيدا الباب تبعه هون بيتركب. وهيدي فرزة هات لفرجيكم، شايفين بيتركب هون ومنسكر. فاللي راح يصير انه عنا نحن هون جبنا ترابة وبحص ورمل، وراح نكون عم نعبي حواليه كله بطون. وبعد ما يخلص راح نتركه كم يوم لنكون جبنا اللي بدنا نحط عليها الفرن بقلب البرميل، ومن بعدها بنعمل عليها مناقيش. اوكي يلا خلونا نبلش بالفيديو. واكيد مثل ما شايفين التياب اللي لابسها في حال توسخت في كبة، يعني ما عندي مشكلة. رح نكون عم نحط هون كيسين رمل وشو قلت لك؟ وكيس بحث. كيس بحث وكيس ترابة. ايه ونص كيس ترابة. اوكي يلا نجيب الرفش ونبلش شغل. اول شي رح نعمله رح نخلط البحث والرمل مع بعض، وعمو جورج بهالوقت عم بكب مي على الحجار اللي بدنا نحطهم عليهم بالباطون. رح نحط نص كيس ترابة، زيت كيس رمل. هيك بنكون عم نعمل رياضة وبنفس الوقت بنكون عم نعمل إعادة تدوير للبرميل بنفس الوقت. إذا حدا عنده برميل مش عارف شو بده يعمل فيه يعمله فرن. هلا بنحط مي وبنرجع بنخلطهم. الجورة مبدئيا انتلت، بس عم نخلي احتياط 20 لتر بركي في حال اعتزنا مي. انا يا جماعة اول مرة بجبل، يعني يلا هاتوا ماشي الحال. هلا بنترك كل شيء ليشرب مي منيح وبنرجع نصير نقلبهم. على فكرة نحن ما كترنا كتير رمل حتى ما يفسخ على الحرارة، ما يصير يعمل ما يشقق يعني. هلا عم جورج بشيل من برا لجوا او كيف؟ قد ما فيكم بدكم تخلوا تجربوا المي ما تظهر لبرا. يا هلا رح نحط اول شي بطون دغري ورا الحجر الناري. هيدي اول ميلة خلصنا، شايفين هون كيف كلها معبيين احجار. رح نحط هلا هالميلة، ما بعرف اذا واضحة الصورة. شايفين حطينا اول شي ورا اول احجار، وهلا رح نبلش نعبيها كلها بطن.
يلا معروف. ايوه هيك الطويل اسمه. اوكي يلا كبرها. ايه كلها هلا بنلفها، هلا بركب من ورا. هذا الاسطل اللي راح تطلع منه الدخنه. وين بدك؟ حطها لا. ايوه ايوه ايوه. شو رأيكم بهالشغل؟ هيدا اللي بتطلع منه الدخنة. مثل ما شايفين كل ما نحط شوية باتون نرجع بنحط الحجار صغار، لأنه الباتون اللي معنا منه عازل للحرارة. في هو الأنجا مان بكفوا على القد بيطلع. شايفين بندق شوي عالجوانب كرمال الباتون ينزل بالمحل الفاضي. بعد ما ينشف الباتون رح نرجع نحط عازل كرمال الحرارة. خليني فرجيكم كيف طلع معنا. عم نحط اللمسات الأخيرة، هيدي اللمسات الأخيرة هون. شايفين كيف صار؟ فرن على المظبوط، يعني حتى مش مبين، لو من قدام مش مبين انه برميل. وانا رح ودعكم من هون. مرة الجاي رح فرجيكم كيف طلع الفرن او رح نعمل فيه مناقيش. بس شفتوا ليه قلتلكم البسوا تياب ما بدكم اياها، ما بعرف اذا مبين الباتون. وهذا الصباط كمان توسخ. وانا رح ودعكم من هون. ميرسي عمو جورج، ان شاء الله مرة الجاي بناكل مناقيش. تفضلوا. وهيك بنكون وصلنا لنهاية هيدا الفيديو. ما تنسوا تنزلوا تعملوا لايك وسبسكرايب. باي.